جماعة، يا حنانة على السلامة. أنا اليوم نحب نعمل ملسوقة، فهمتوني؟ ها يا سيدي، خذيت يا بناويت كاس فرينة. شوفوه المقدار متاعه، هذا فرينة باش نعملو ملسوقة. نصب الفرينة يا بناويت، نغربلها. انا باش نعمل شوي ملسوقه، فهمتوا؟ غير juste باش نوريكم. هزيت كاس من هذا يا البنات، كاس من هذا عملته فرينه، فهمتوا؟ هاني غربلتها، شوفوا. من بعد ما غربلتها يا البنات نمشي نهزو يا البنات نص مغرفه ملح، خاطر شوية انا عملت راه، فهمتوا؟ كانوا تحبوا ديما تعملوا ال double، تزيدوا تعملوا ال double. شطر مغرفه صغيرة، شفتوه؟ انا باش نعمل شطر مغرفه صغيرة يا البنات ملح، على خاطر ال quantité صغيرة باش نعملها. كان انتم تحبوا مثلا تعملوا زوز كيسان كبار تعملوا مغرفه متاع قهوة ملح. انا عملت كاس بركة يا البنات، خاطر نحب نعمل شوية، فهمتوا؟ باهي ملح. من بعد تالي يا البنات نفس الكاس هذا نعبوه ماء. استنوني خلينا نصففوا اكل الكمام، فهمتوا يا البنات؟ شفتوا؟ نمشي تو نهز زيت زيتونه، زيت زيتونه يا البنات. عندك فرينه، ملح، زيت زيتونه. زيت زيتونه نعملوه بغرفه نتاع قهوة. بالنسبة لل quantité اللي عملتها هني شوية راه، فهمتوا؟ شوف، ولا تحبي تعملي زيت نباتي راه، فهمتوا؟ انا تو نشوف الكومنتات بعث لي بناويت كي نحطها ترتاح. باه نخلطوهم هكا مع بعضهم، نخلطوا هكا مع بعضهم يا البنات، ونزيدوا بشوية بشوية الماء، فهمتوني؟ بشوية بشوية نزيدوا الماء ونخلطوا، نخلطوا كما قلت لكم. نفس الكاس اللي قستوا به الفرينة، ما تنسوش، نفس الكاس تهزيه تحطي فيه الماء، تخلطها يا البنات، تخلطها تخلطها. خلينا نحط تحت هذه خاطر تعمل في الحس. شفتوا محلاها القصعه هذه يا البنات؟ يا ودي ما خرج من حاجة عربي زايد عليك، والله كذب عليك قسما بالله، ما خرج من حاجة عربي يا البنات، والله جبتها من جربه هذه. باش نعملوا يا البنات، اللي باش يسالني عملت لكم العنوان نتاع ال live، قلت لكم نعملوا ملسوقه مع بعضنا يا البنات، فهمتوا؟ ما نخلطوا ما نخلطوا ما نخلطوا ما نخلطوا، وديما نخلطوا، فهمتوا؟ ونزيدوا كل مرة الماء، كل مرة نزيدوا الماء يا البنات، ما ننسوش الماء، نزيدوا بشوية بشوية تو الماء لين تبدا العجينة تمشي معانا، فهمتوني؟ العجينة تبدا تمشي معانا. شوفوا كيفاش تخلطها، شوفوا يا البنات، شفتوا العجينة نتاع الملسوقه كيفاش تجي؟ شوفها، شفتوا؟ وتبقوا ديما تعجنوا فيها. معناتها ما عملتش كاس معبيه البنات، الكاس قعد على الاقل ربع نتاعه قعد فيه ماء. هكا تجي العجينة نتاع الملسوقه. باهي توا يا جماعة، فهمتوني اش باش نعملوا؟ تو باش نخليها ترتاح ربع ساعة، هكا نغطي عليه، فهمتوا؟ نخليها ترتاح ربع ساعة. كبيتو ولا مش كبيتو؟ باهي نمشي نهز ال minuterie. ال minuterie يا جماعة ما ادراك ما ال minuterie يا حنانه. نخليها على ربع ساعة. خلوا ال minuterie هي هنا بحذايا. شفتوا الكسرونه على الاقل يا البنات نخلو شطرها، شطر نتاعها ماء، فهمتوني؟ نحطها هكا. نقول لكم علاش انا نعمل في الكسرونه ونشعلوا عليها. هاي خلاص. من بعد ما نهزو الكسرونه يا البنات باش نوريكم حاجة. الحاجة اللي هي المقلاة اللي نصنعوا بها الكريب. فهمتوا؟ المقلاة متاعت الكريب. المقلاة متاع الكريب هذه رهيفه، شوفوها جويده. فهمتوا؟ باش نحطها يا البنات على الكسرونه. قاعدين تشوفوا في بالي، غنجربوا منها هيك. يلزم الدورة متاع المقلاة يا البناويت تدخل في الكسرونه هيك. شفتوا؟ مش عارفتكم قاعدين تفهموا فيا ولا لا يا البنات. فهمتوا؟ هذه الكسرونه تعملي شطرها ماء، شطر متاعها ماء. تاخذي المقلاة متاع الكريب وباش تحطيها هكا فوق الكسرونه. مثلا تجيني وحده تسالني وتقول لي علاش عملتي كسرونه الماء وفوقها المقلاة نتاع الكريب، مقلاة نتاع الكريب باش نبداو واضحين. علاش عملت الفازة هذه؟ على خاطر نحب كعبات الملصوقه كيش نضربهم يا جماعة. كعبات الملصوقه ما نحبهمش، ها نقص مرة الغاز، مرة نزيد في الغاز، مرة نقص في الغاز، مرة نزيد في الغاز. راهي يا البنات الطريقة هذه اسهل طريقه باش تعملي بها الملصوقه. تحطي كسرونه متاع ماء وفوقها المقلاة هذه متاع الكريب. ثم تنجموا في بالي تنجموا تعملوا حتى متاع مقلاة عادية. فهمتوا؟ مانيش عارفه، انا نعمل بالمقلاة هذه يا جماعة. فهمتوا؟ نعملها معناتها كعبات الملصوقه باش نطيبوهم على ال vapeur، على البخار متاع الماء. فهمتوا؟ هكاك لا ننقص في الغاز ولا نزيد في الغاز. باش نحضر هذا فيه الماء، هذا فيه الماء باش نغسل فيه يديا، خاطر في كل مرة يلزم ونهز العجينة ندورها على المقلاة ونغسل يديا في كل مرة. هذه عملتها المرة اللي فاتت في اليوتيوب، عم نول في بالي عملتها على اليوتيوب بالفرشات عملتها. فهمتوا؟ باش نحضر معايا هذه يا البنات باش نحط فيها كعبات الملصوقه. نحط باش تشوفوا كل شيء. نحضر معايا هذه يا البنات باش نحط فيها كعبات الملصوقه. يلزم serviette نظيفة، تاخذوا serviette نظيفة وتحطها هيك، تحضرها هيك باش تحطوا فيها كعبات الملصوقه. يلزم زاده يا البنات، يلزم زاده الفرينة بحذانه. علاش؟ خاطر بين الكعبة والكعبة باش نحطوا شوية فرينه. ثم اللي يحطوا بين الكعبة والكعبة يحطوا زيت. فهمتوا؟ انا نحط فرينه بصراحة. تي هيا خاف مني يا جماعة، خاف مني. خاف مني سامع. هاي نحطوه في بلاصتك، خدمتك وفات انت. والعجينه حضرت، والعجينه حضرت. والعجينة حضرت يا بناويت. شوفوا العجينة يا بناويت، شفتها؟ خليناها ربع ساعة. وين باش نحطها؟ للوحدة كبيرة يا ناري. هاي مساش نحطها هنا، اما كيفاش عاد باش نبدا منها ومنها ما تجيش. يلزم كل شيء بحذايا، يلزم العجينة، يلزم الماء زاده بحذايا، يلزم هذية، يلزمني سرفيته خاطر وين نغسل يدي يلزمني ننشفها، يلزم كل شيء بحذايا، كل شيء بحذايا. نزيدو شوية في الغاز يا بناويت. نقرب لكم الكاميرا يا حنانه. انزلوا على ال live باش يطلع ال live يا بناويت، انزلوا على ال live. هاي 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 نبدو بسم الله، هاي بسم الله يا بناويت. قال لك يا سيدي نغطس يديا هكا في الماء ونشيحها. في كل مرة نعمل نفس الحاجة. شوفوا العجينة قاعدين تشوفوا في كل شيء، يعني قاعدة نوري فيكم في كل شيء يا البنات. فهمتوا؟ بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله، على بركة الله يا بناويت. بسم الله. هذه اول ملصوقه يا بناويت، وندخل هكا، نخلط، نحط هكا على القلاي هكا، ندورها هكا هكا هكا، ندورها على القلاي كاملة. مش عارفه، ثم اللي يقولوا قلايه، ثم اللي يقولوا مقلات، كل واحد وكيفاش يقول. انا نقول قلايه بناويت، فهمتوني؟ شفتم برك اختكم حرة، حرة الحراير يا حنانة. ملصوقة متاعي هكا نعملها انا، ثم نعملها ثم اللي يعملوها بالوحدة. بعتالي نحاولوا باش نحو هكا الزايد، شفتوا الزايد هذا نحوه نحطوه ثم، ويبقى شوية فرينة يا جماعة، يا معناتها عجينة، نحاولوا باش نديروا بها هكا، نديروا بها الثقب، فهمتوني؟ ان شاء الله ما تاخذوهاليش بالعين يا حنانه. هي الكعبة الاولى، اسمع ما تضحكوش عليا، الكعبة الاولى ديما تجي تركياش، ما تجيش باهيه الكعبة الاولى. شفتوا كيفاش في كل مرة؟ علاش حطيت بحذايا الماء؟ عرفتوا الماء هكاك حطيته بحذايا خاطر في كل مرة نقربلكم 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 نقربلكم. شوفوا يا جماعة، شفتها؟ بربي ما تضحكوش على ملصوقاتي، بربي الفايدة في المشاركة يا جماعة، العبرة في المشاركة. قال لك يا سيدي بعد ما تطيب هي نحط هيك، نحي هيك بداية هيك، شفتها كي نحي بداية؟ شوفوا باش تشوفوني تفهموني اكثر كيف نحي هيك، هي تمشي معاك، فهمتوا؟ كعبة الملصوقة تمشي معاك. اول ملصوقة شوف، هذه أول ملصوقة يا جماعة. نهزو تو يا جماعة، نحاها، نهز شوية فرينة هك هك، تهز الفرينة وتحطها هك، تحطها على كعبة الملصوقة هيك باش ما تلصقش. ثم يا جماعة، ثم اللي يحب يحطوا الزيت بين الكعبة والكعبة، ثم اللي يحطوا الزيت، ثم اللي تحط فرينة كيف نينا هكا، وثم يا بناويت زادة اللي تحط كعبات هيك تفرقهم، تحطهم هيك بعاد على بعضهم. اما احسن طريقة هي الزيت والا الفرينة. انا نحبش برشا الزيت، علاش؟ خاطر تبدا تتلبط، نكذبش عليكم. donc هيك هيك نحب هيك هكا. يا نبدو بسم الله. هذه الكعبة الثانية يا بناويت، اللهم صل على النبي. هذه الكعبة الثانية يا بناويت. استنوني ترى، أريد النجمة وشيعت عين الفوق، ريت النجمة يا شفتوا النظافة والخفافة يا حنانة، خدمة الدار ما كيفها جاي والله. هنحي الكعبة الثانية يا جماعة، يا جماعة نقرب لكم ترى باش ما تقولوش هذه تغش فينا زادة. واش 1 2 3. اللهم صلي على النبي. شوف شوفوا النظافة والرتابة يا حنانة، شوفوا شوفوا شوفوا. هاي نشدوا كعبة فرينة، شوية فرينة، فرينة هكا، شفتوا يا البنات هكا الفرينة، ونضروا عليها هكا، فهمتوا؟ هكا نضروا عليها. انا نقرب لكم، نقرب ونبعد في الواحد التليفون باش تشوفوا بالكدا، فهمتوا؟ بين الكعبة والكعبة يا البنات اش نعملوا؟ قلت لكم نعملوا فرينة، نعملوا الفرينة يا البنات هكا نغطيهم، فهمتوا؟ نغطيهم هكا. طيبتلناش الملسوقه؟ ها هاني وريتكم كيش طيب الملسوقه. يا سوين هاي، يا سوين هاي، هاني وريتكم كيش طيب الملسوق. برو طيبوا ملسوق. شنكعبة انا عملت؟ 1 2 3 4 5. شفتوا؟